انا الكيوي، واش حاسبني غير فاكهة رخيصة؟ صبر شوية، غادي ندخل لجسمك ونوريك شنو كنقدر ندير وغتبدل نظرتك كامل. انا انزيم قوي سميتو الاكتينيدين، كندوب البروتين بحال النار، كنعاون المعدة تهضم اللحم بسرعة ونخلي الهضم ساهل ومرتاح. كنهبط لجلدك ونخدم الكولاجين، كنشد البشرة ونقص التجاعيد، كنخلي وجهك صافي ومشع بحال الا درتي عناية طبيعية قوية. انا كنحارب الفيروسات بلا رحمه، فيتامين سي اللي فيا كيقوي المناعة، كنكون جيش داخل دمك، كنحميك من الزكام والامراض. البوتاسيوم اللي فيا كيريح القلب، كنوسع العروق وكنخلي الدم يدوز بسهولة، كنعاونك تبقى هادئ وتبعد على الضغط. ولكن رد بالك، انا فيا اوكسالات، الا كانت الكلاوي ضعيفة والو عندك الحجر فيها، ما تكترش مني حيت نقدر نزود عليك المشكل.